السلام عليكم الاخوان. وصلنا للحلقة الخامسة في يوميات صاحبي محمد، واللي متبع معنا الحلقات غادي يعرف ان هاد صاحبي محمد في الحلقة الرابعة طلب مني شي حاجة د الفلوس باش يدير بهم شي مشروع يتعاون به على الزمان. وكما كتعرفوا ان الاخوان البارح الحد ما لقيت كي ندير نصرط ليه ديك الفلوس، واليوم الاثنين فاش صرت ليه ديك الفلوس صونيت عليه قلت له سير خدم، هو يزرب عليا قال لي وانا راه كنصاوب الطريق اللي غادي ندخلو منها السلعة باش نصاوبو ديك المشروع وكذا وكذا وكذا، وبقى كيزرب عليا. زعما راه كيدوخني ولا كيتثبتني باللي زعما راه غندير المشروع، ما تخافش على فلوسك. انا بيني وبينك راه فاقد فيه الثقة، راه ماشي هذه المرة الاولى، راه عطيناه الفلوس المرة الاولى والثانية والثالثة وما دار والو. اللي ما غاديش يخدم ما غاديش يخدم، وخا عطية الفرصة ديال مدى الحياة راه ما خدمش. المهم الاخ خويا طلال ولد جماعة جلاز، تحياتي ليك والله يحفظك. عجبتيني على القصة اللي كتهاود فيها على محمد ولد البلاد. صراحة عجبتني هاد القصة بزاف، كنفضل وكنسميتيه محمود، لأن الاسم ديال محمود هو اللي كتجي معاه هاد القصة اللي كتعاود. ومحمود أو محمد اللي قلت يا أخي طلال فمنه بزاف في البلاد. علاش منه بزاف؟ كينتظر الباردة وعزيز عليه الباردة. صيفطني، خصني، بغيت نشري، بغيت ندير، دير لي هادي، وهي الخاوي. بينما الناس والبلاد راه فيها بزاف ما يندار. الاخوان ديالي راه فيها بزاف ما يندار. البيضة بلديه ديال الدجاجة بلديه كدير 2 دراهم ونص بالجملة، بزاف ما يندار. 200 ديال الدجاج تبارك الله بلديه راه تعطيك اقل شيء 100 البيض في النهار. 100 البيض بلدي مضروبة في 2 دراهم ونص شحال كتعطيك؟ زول منها 20 ديال البيض مصروف كدعم للدجاج، العلف ديال الدجاج. ما تكونش انطيلاجو. بينما محمد ولا محمود اللي في البلاد اللي هو العدد منهم ال message راه واصل. البلاد والبادية والعروبية راه فيها بزاف ما يندار. فيها دير الدجاج، دير القنية، دير الجديان، دير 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 2 عجول و3 د العجول في البيت وتحرص عليهم وتخدمهم. ما تمشيش للقهوة ديرها، هذاك طلع، هذاك هبط، هذاك مشى، هذاك جا، هذاك دار، هذاك فعل. تحية لخويا طلال، تحية لكم. وإلا عجبك هذا ال message وفهمتيه وصلوا لمحمد ولا المحمود اللي سميناه من جديد. تحية لكم، السلام عليكم.